جولة واحدة يوسف كل شيء بيه. نورتونا حبايب كلها. okay دقيقة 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 دقيقة، هذا معاك صح؟ شو اسمه؟ مالك حسحس. okay دقيقة لحظة شوي، لا تستعجل يا حسحس. جولة واحدة، جولة واحدة، 1 game. okay guys، इसके पास 10,000 लोग हैं कम। yes. कम فريال عبود सब लोग मिलके। الله we need to be careful of the Russian. yes. هاي سوي كابول يا اخي، هذا النت ماله تعبان مثل وجهه، تجيب واحد ثاني. يلا ما بقى انا منكم. خليه يطلع. ماكو من يمكم انا توافقت على الطلب. هو نت عنده تعبان. لا ما يجوز، هو اكو مشكلة هسه راح اسحب الدعوة وارجع ادزها. علقت. خليه يطلع. يوسف يمي معلق لحظة. انا مش معلق يا ريال، هذا اخويك معلق، خليه يطلع. يمي. يا ريكتو يه. هس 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 هس. يمي وين ابود اطلع. هس هس، خلي ابود يطلع. لا تتنمر، لا تتنمر، شنو يطلع ابود؟ خليه يطلع وارجع. لان عبودي هسه قبلي هسه وانا نظيف مو يمي. يلا okay اقبل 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 اقبل، يلا اقبل، خليه يقبل. اي شوف ما يقبل هو. هاي يمي يوسف راح افصل ودز لي انت. okay دز لي انت. المشكلة عند عبود يا هسهس، المشكلة عند عبود. شنو هسه؟ لا والله يمي انا قاعد فاصل، يمي طالع لي نقطة حمراء. خل اطلع وارجع انا قفلي. يلا. اي شوف فاصلة يمكم حبايب قلبي. اي شوف فاصلة يمكم.